لا لا، هو ماشي كل واش حبيت؟ حمزة. صنعت الشهر كله. يلا هاشمي. هاشم، اروح هدر معاه. jamais، واش خصك؟ قولي لي، انا نقول لهم. فيسبوك ولا يوتيوب؟ مش كاين. هاك فهم. صافي، خلص. Abonnement de 10 heures. 470,000، هذا ما كان. La clé دير 470,000 هكذا. فيها عيب وما يخلصوش. اصبر، عندك caution، عندك caution تاع 220,000. ما يكونش على خلصوا. اصبر دقيقة. وين اللي Caution تاع 150,000. 150,000. La puce دير 20,000 هكذا، كلش يسقام لك 650,000. 650,000. 650,000. كلش. كلش. زيد. من بعد chaque شهر، كل شهر عندك abonnement تاع 220,000. صافي، خلصوا. تخلصهم إيه. Chaque شهر تجي تخلص 220,000. Oui. Voilà، هنايا ولا وين حبيت. لازم résidence و copie تاع ال passeport تاعك légalisé. اه صح، كاع légalisé كاع. ها. هذا لازم مكان légalisé. Résidence عندك jamais. Légalisé ما légalisé ش. Légalisé ها. فوتوكوبي. خلاص، صافي في. هذيك الورقه الزرقاء هذه. ايه، على بالي ايه. عندك، دير لها فوتوكوبي وتليغاليزيها في البلديه وتجيبهم لنا. فرينا هكذا. ما كانش هذيك واسمها. وشنو؟ Abonnement كيفاش؟ ها، abonnement، abonnement. ما كاش. هذيك هي. هذه هي. هذيك هي، فريناها. خلاص صح. ها. خلاص. كاين زهر ولا ما كانش؟ مازال. مازال فيها. صح. صحة بسلامة. هذا كان يجيب.